أصدقائي صديقاتي، وسحور هني على قلبكم إن شاء الله. اليوم حبيت أصور وياكم أول سحور لنا برمضان. طبعا السحور شغلات بسيطة، بس حبيت أشاركها لكم حتى نكون أول سحور أنا وياكم بيه بهذه السنة بإذن الله. والله عساكم يا رب إن شاء الله من عوادة، وكل سنة وعام وإنتم بألف ألف مليون خير يا أحلى متابعين بالدنيا. وهسه أقول لكم خلونا لايك واشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل شي جديد ونكبر سوا إن شاء الله. رمضان الجاي إحنا أكبر وأحلى عائلة. هنا عندي لبن وعندي العسل وعندي جبن وعندي زيتون، وراح أسوي كل شي وياكم هذه الشغلات، وبعدهم عندي البيض والهاي كله إن شاء الله. هسه أنا وياكم نسوي السحور مالتنا. بدينا بتجهيز السفرة، خليت اللبن والزيتون والجبن، وهذا معون تمن لازم يردوا ويا السحور، وهنا القيمر والعسل. وهسه راح أكمل وياكم سفرتي لليوم. هاي كمل سحورنا المتواضع لليوم، وأني حبيت أشارككم مشاركة. وهذا الصمون الحار، وأهم شي بالموضوع الشاي. خلونا نبدي وياكم بسم الله. الشاي أهم شي أني عندي الشاي. وانتو حبايبي ذكرونا بالتعليقات شنو سحوركم، هم شاركونا بالتعليقات. احنا حبينا نشارككم من سحورنا اليوم حتى يبقى اصلا ذكرى ان شاء الله للسنة الجاية اذا الله خلانا. وهذا الشاي ابو الهيل يخبل ويجنن. يحلى السحور بدون شاي مستحيل. يلا بلشوا، يلا سموا، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. هنا نبلش سحورنا وياكم اليوم. حوري يلا، حوري يلا السحر يقوم. حوري تريد الصوم يا جماعة. خلينا ناخذ صور. كم أول سحور إلها إن شاء الله. يلا قولي لهم يلا راح السحر. يلا قوم حبايبي خلوا لايك، خلوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد من حوري. يلا حوري اكلي حتى يشوفوك المتابعين مالتك. يلا حبايبي احنا راح نتسحر ونتهنى، وانتم ان شاء الله همينا. ختامها مسك، كملنا سحورنا، وحبيت اراويكم بالنهاية. اكيد كل ام بيت من السحور تقوم على غسل المواعين مالتها، واني هنا الحجية الله يرضى عليها ساعدتني بغسل المواعين. وهنا حبايبي اقول لكم ان شاء الله يا ربي كل سنة وعساكم من عوادة، ورمضان كريم، وكل ساعة اقولها لكم من فرحتي برمضان طبعا. وهنا حبايبي راح اختم وياكم الفيديو، واقول لكم لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. دمتم في رعاية الله وحفظه، في امان الله.